كل المدخنين كيعرفوا مدى تأثير التدخين على الصحة ديالهم، ولكن كتير ما كيعرفوش أن كاين واحد التأثير ديال التدخين على الشرايين ديال الجسم كلها، ما يخص شرايين ديال الدماغ، شرايين ديال القلب، وشرايين ديال الأطراف، لأن من المكونات الأساسية ديال الطابة هو لا نيكوتين، والواحد بمجرد ما كيبدا يستنشق هاد لا نيكوتين بطبيعة الحال تعطي واحد الإفرازات هرمونية من الدماغ اللي كتكون عندها واحد التأثير مباشر على الشرايين، يعني أنها كتبدا كتضيقهم شوية بشوية ومع السنوات، زيادة على أن الدم ديال المدخنين تيكون غني بالكاربوكسي هيموغلوبين، بالفيبرينوجين، الكوليسترول، لي راديكو ليبر، اللي كيجعل ان هاد المواد كلها كتبدا كتراصب وكتبدا كتراكم، وبالتالي كتضيق الشرايين على المستوى ديال الدماغ او العنق، اللي كيعطي جلطه، والواحد يقدر يتصاب الله يحفظ بشلل، يقدر يعطي جلطه في القلب اللي كيعطي لانفاركتوس دو ميوكارد، ويقدر يعطي مشكل ديال انسداد الشرايين في الاطراف اللي يقدر يعطي حتى في اخر المطاف الى بتر الاطراف الله يحفظ. المشكل هو ان بزاف الناس تيقولوا ورا هذاك ما تيكميش ومع ذلك جاتو جلطه في القلب او جلطه في الدماغ او مشكل في الاطراف. هذا صحيح تيقدر يوقع، لان نظرا لنمط العيش ديالنا، نظرا لتسمم بعض المأكولات، نظرا لتلوث الهواء، هذه المسائل تقدر توقع. ولكن ما نساوش ان المدخنين هما اكثر عرضه لهذه المشاكل. فمثلا الناس اللي كيدخنوا هما معرضين لجلطه الدماغ 2 نوبات اكثر من الناس اللي ما كيدخنوش، هما معرضين الجلطه في القلب 5 نوبات مقارنه مع الناس اللي ما كيدخنوش، هما معرضين 7 نوبات اكثر لمشكل الشرايين في الاطراف بالنسبه للناس اللي ما كيدخنوش. الحاجه المهمه واللي بغيت نشير ليها وهي ان الاعراض ما كتبانش في الاول. الواحد يمكن له يدخن 10 سنين 15 عام فما اكثر وما كيبانش الاعراض، لان الاعراض ما كيبان حتى نسبه الاختناق في الشرايين كتعدى واحد النسبة كبيرة اللي ما بين 70 حتى ل 80% عاد تتبان الأعراض. ويا ريت الناس أنها تدير واحد التشخيص وتشوف المختصين في الشرايين ملي كتبان الأعراض. شحال من واحد كتكون عنده الأعراض ما كيدير حتى شي تشخيص حتى كيولي المسائل كتفاقم وحتى يولي المضاعفات كثيره. هاد الاعراض اللي خص الواحد ينتبه لها، وبالخصوص الناس اللي كيدخنوا، هو ان كيبدا البيريمتر دو مارش ديالهم كيبدا ينقص، يعني ان السيد او السيده مولف كيمشي كيلومتر او 2 بدون اي مشكل، كيولي هذاك لي متر اللي كيتمشاو كيبداو ينقصوا شويه بشويه. ماشي ان قلبه كيجي نجا او كيعيا، لا، رجليه اللي كيبداو كيتوقفوا عليه وكيبدا يتبلوكا. مثلا كان مولف كيطلع 2 ديال لي زيتاج، كيولي كيطلع غير واحد وكيبدا يتوقف على المشي لدرجه انه كيكون مجبر على الوقوف واحد الدقائق او واحد الثواني، ومن ثم كيقدر يستأنف المشي ديالو. هذه علامه من العلامات. من بين العلامات الاخرى هو ان الرجلين ديالو كيبداو يبردوا عليه، او اللون ديالهم كيبدا يتغير، وهذه من المسائل المهمه اللي خصنا نشيروا لها. فما خصش الانسان اللي مدمن على التدخين ما خصوش حتى كيبان هاد الاعراض عاد يعرض نفسه عند الطبيب. بالعكس خص دائما يمشي يدير واحد تشيك اب ويشوف هاد الشرايين فين وصلوا، شنو هي نسبه الانسداد. المساله المهمه اللي بغيت نهضر عليها وهو ان نسبه الانسداد تقدر تاخذ سنوات، ولكن اللي كيتبقى 20 او 30%
كيمكن له يتسد في فتره وجيزه، وفي هذا الوقت هذا عاد كيبداو يبانوا المضاعفات. واللي كيزيد في الطين بله هو ان الناس اللي عندهم داء السكري، اللي عندهم طونسيون، اللي عندهم الكوليسترول وهما كيدخنوا، هذه مسألة كتولي صعيبة وصعيبة بزاف، والمضاعفات كتكون كثيرة وكتجي في واحد الفترة اللي هي قصيرة. علاش؟ لأن بالخصوص داء السكري كما ذكرنا مرات عديدة أنه تقدر يخنق هاد الشرايين، والطابه التدخين حتى هو تيخنق الشرايين، فتنكونوا كنلعبوا على جوج ديال الاوجه، فالشرايين كيتخنقوا بواحد النسبه عاليه. مساله اخرى اللي نسينا ما ذكرناش هي ان التدخين عنده تاثير على الاعضاء التناسليه، فشحال من واحد كيعطيه مشكل جنسي، مشكل ديال الانتصاب، وتيكون عنده واحد تأثير نفساني واجتماعي مهم. ومسألة أخرى، المرأة الحامل اللي كتدخن راه كتعرض الجنين ديالها لمخاطر كثيرة وتشوهات كثيرة، وتقدر تولد قبل الوقت، ويقدر يكون الطفل ديالها عنده مشاكل بسبب التدخين اللي غادي يعذبها في حياتها كلها. فأختي المدخنة الحامل تجنبي التدخين، لأنه غادي يقدر يعطيك مشاكل ليك وللطفل ديالك. والله يهدينا على صحتنا، ونحاولوا نبتعدوا على هاد الآفة بأي صفة كانت. راه ما كاينش واحد الحاجة سميتها مستحيل وما يمكنش، كاين مسألة سميتها العزيمة. إلا بغينا نقطعوا التدخين ممكن، خص تكون عندنا اول حاجه العزيمه ان نبغيو نقطعوا هذه الافه، وداك الساعات يكون وسائل اللي كتعاوننا. كاين وسائل كثيره بحال ليبنوز، بحال ادويه، بحال لاكوبونكتور، كاين مسائل كثيره بزاف اللي تقدر تعاوننا، ولكن اول حاجه هي العزيمه، والعزيمه القويه.